السلام عليكم. قبل ما الله وبركاته، قبل ما تبداي اي حاجه سمي الله وصلي على رسول الله من قلبك وقولي يا رب من قلبك، ربنا هينولك والله العظيم. على راي دعاء، اما بتعملي في الحاجه وتمشي فيها بالبركه ربنا بيسهل لك حالك. النهارده بقى كنا طبعا عشان انتوا عارفين ان انا عملت المطبخ الجديد، فكان لازم ان انا اجيب البوتاجاز البلتي ان. هتشوفوا معانا عروض وهتشوفوا معانا حاجات كتيره جدا جدا جدا. تابعوا الجوله عشان النهارده الجوله مفيده، وعيد ميلاد كارفور كلنا بنستناه. ان شاء الله النهارده تستفادوا معانا زي يعني بصي من العروض الشاشه دي تورنيدو 32 ب 2300 ب 2400 جنيه. مش عارفين بتشغل نت ولا؟ انا لو لقيتها بتشغل نت ان شاء الله نجيبها لاوضه العيال. تمام يا بنات؟ دي مش سمارت، دي مش سمارت. بصوا البلتي ان كله مرجح لي اجيب بيكو، بس انا مجربه منتجات فريش في البوتاجازات، ودعاء مجرباها وامي مجرباها، ناس كتير، واخويا حمو بوتاجازه فريش وابن خالي فريش. فلقيت ان الفريش عاملين عليه عرض حلو قوي، ان انت تاخدي البوتاجاز والفرن واللي فوق دي الشفاط دوت عرض حلو قوي. لو هم 60 هتاخديهم ب 8000، لو هم 90 هتاخديهم ب 10777. فالعرض حلو جدا، يعني ثمن الفرن بس ببيكو. وكمان فريش كل الناس بتشكر لي، تعالي نمشي كده مع بعض. كل الناس بتشكر لي ان فريش دي امانه، جوزها عطاهاني ما بمشيهاش غير معايا على فكره، فانا لازم اخدها كده احسن تطمني في كارفور. كل الناس بتقول ان صيانه فريش حلوه قوي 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 قوي. بصراحه فتحت الفرن وشفت الحاجات برضك، هتشوفي معانا في الفيديو، هتشوفي احنا اخترنا ايه. طب يلا بصوا بقى الخداديات الجامده دي كانت حلوه دي قوي بقى. وسط الليفنج عندي ب 50 45 دي ب 45 بس، حلوه قوي. كمان عاملين عروض على دفايات كارفور، في عروض جامده جدا النهارده شفناها. بصراحه انا ودعاء قلت لك المكان هنا اهي مسلي جدا. يعني احنا كنا محتاجين من زمان نيجي انا وهي كارفور، بس كان بيبقى هادي. كارفور في الزحمه يا جماعه حاجه تانية. دي حلوه قوي للاستوديو. عماله بتقولي ما تجيبيش اي حاجه عليها صور. عارفه دي احلى حاجه، دي فيها ورد. عارفه دي احلى حاجه فيها ايه يا دعاء؟ ان هي هتتغسل في الغساله خفيفه، صح؟ الماتيريال بتاعتها مش ستان، الماتيريال بتاعتها حلوه. واشترينا بهارات واكلنا وعاملين. تعالي نجيب الرنجه عليها عرض حلو قوي يا بنات. احنا عملنا لكم المقدمه بعد الفيديو. الرنجه عليها عرض حلو قوي ب 34 جنيه. فانا هجيب ليا وهجيب لامي كمان معايا، لان الرنجه عندنا ب50. وكمان هتشوفوا الراجل وهو يعني بينقيها بايده، يعني الراجل اللي بيشتريها كان بينقيها بايده. تعالوا كده ناخد كمان جوله مع بعض. بصوا اللحاف، مش عارفه بقى، مش كل حاجه كاتبين عليها السعر والثمن، مش كل حاجه. تمام. قابلنا متابعين بنشكرهم جدا جدا جدا، وقعدوا يقولوا لنا كلام حلو، ربنا يخليكم لينا يا رب. بصي الفوطه ديت ب 29 جنيه، مقاسها 50 في 90. 50 في 90، في 50 في 70 وفي 50 في 90. استنوا كده نشوف الكبيره فين. دي كام؟ قطن 100%، 50 في 90. بس على فكره دي كنت انا جايباها من رنين، اتقل واكبر، كانت ب 25. كانوا واحده عليها واحده، انما هنا الواحده ب 30. حلوه بردك مش وحشه. بصوا الواحده هنا ب 25 جنيه يا بنات. تعالوا كده نشوف ايه تاني. بنطلونات جينز عاملين عليها عروض ب 169. السويت شيرت بردك حلو قوي وعاملين عليه عروض. تمام. الاسعار حلوه قوي يا بنات، وكل حاجه عروضاتها حلوه جميله بسم الله ما شاء الله. يا بنات السويت شيرت ده الاثنين ب 100، الوان ياما واشكال ياما اهو زي ما انت شايفه، الاثنين ب 100. حلو قوي العرض بتاعهم، والخامه بتاعتهم حلوه قوي. تمام. عرض كمان على البنطلون الجينز ب 179. ايه يا موزه، ايه يا دعاء؟ ثانيه واقفه عندي المبلله. خليتيني اخد من البت بتاعت براند هاوس، وانا محتاجه مناجيل مبلله. يا رب ينولكم كل اللي انتوا عايزينه، يا رب يفرحكم بولادكم، يا رب زي ما ربنا عطاكم يديكم، امين يا رب العالمين. والله العظيم انا بصوا يعني
الفرحة حلوة، ربنا يدخل عليكم كلكم يا رب الفرح ويدي كل واحد اللي هو عايزه. بس المناديل الموبايلة هنا جونسون فغالية، فتعالوا نشوف المناديل التانية اللي على قدنا. الغالية هنا دي ما تنفعنيش. مش عارفة دعاء راحت فين. بيبقى عروض البامبرز هنا حلوة قوي يا جماعة، وبتبقى رخيصة كمان، ما بتبقاش غالية. فين ولادك يا زوزو؟ عيالي مع اخويا في فرح، قال لي انا هاخدهم هما الاتنين، فعشان كده انا بقى اخدت الفرصة وجيت. بصوا كرتونة المية ديت ب 32 جنيه. فيها كام ازازة؟ 20. دي بره بتتباع ب 30 جنيه، ب 3 جنيه. 3 جنيه يعني دي نص الثمن. والميه دي بردك شايفاها كويسه قوي، وكل الناس ميه دي، كل الناس عماله تاخد منها. تعالوا نروح نشوف دعاء بتعمل ايه. شايفين كل حاجه عليها سيل، وبيقولوا ان سي وايكيكي هنا. كارما تعالي بالله عليكي، تعالي نشرب عصير ولا ميه ولا اي حاجه. احنا اكلنا وهتشوفوا في الفيديو اكلنا ايه، وبس ما شربناش حاجه، فانا عطشانه جدا. تعالي هوريكي بتاع الشرابات اللي شفناه الاول. تعالي يلا. انا عايزه رز. هو الرز هنا فين؟ انا ما اعرفش. انا عايزه رز. انا عايزه اشوف هو الرز فين لو سمحت. الرز كده المره الجايه. طيب تعالوا نشوف كده عروض ايه الرز، عشان انا ما عنديش رز. الحاجه هستلمها كمان 15 يوم. هستلمها كمان 15 يوم. استنى لما اقول لدعاء ان انا عند الرز. هي راحت فين؟ انا عند الرز. تعالوا نشوف كده ايه. كارفور جميل قوي ومسلي يا بنات والله، يعني اللي تحب تجيب ولادها وتتمشى. ها تعالي المطبخ حلو، المطبخ حلو. احنا عايزين اللي عليه عرض، عايزين الرز اللي عليه عرض. ده بكام ده؟ ده ب 10 جنيه. لا طب عبد الله هيدوني سايب ب 9 جنيه. وعارفه اللي قابلت عليه عنده صفاء امبارح ب 8 جنيه ونص والله، ورزايه جميله زي بتاعه الضحى. ممكن بقى اطلع بره عشان اشوف محلات الميك اب. عايزه اشوف محل الميك اب بره. طب انت مش هتروحي؟ طب جيبي لنا حاجه، تعالي نجيب حاجه نشربها ونطلع بره عشان نحاسب. هنروح نجيب بقى حاجه نشربها واتفرجوا على الفيديو. تمام. تاني انت عارفه في البلح ده البنت عماله تاكل في البلح. انا علمتك كده وما جبتش مناديل مبلله. الحمد لله. انت عامله ايه يا قلبي؟ الحمد لله. انت اللي منوره كارتر والله. تعالي على نفسك النهارده مع المتابعين. الله يخليكي يا قمر. لا تعالى سلام. بصوا دول المتابعين بقى اللي هم الناس الحلوه. تمام. احنا رايحين نختار. تعالي يا بنتي تعالي انتي. ده تونه، بس تونه بالكناس. دي تونه بالكناس. احنا مش هنجيب رنجه. دي سانشاين مش هنجيب. طب تعالي نجيب رنجه. معرفش. تعالي بقى نشوف هنشرب ايه كده. اي حاجه للدايت. زهقت مني هي من موضوع الدايت ده. بصوا احنا هنجيب اي حاجه بقى نشربها. بيرجح لي مايكرويف فريش. خدي دعاء كده افتحه واوريه لهم. بيقول ان ده 28 لتر يا جماعه، والعرض نازل عليه ب 2200، يعني 2199 ب 2200. بصوا حلو قوي. بيفك تلج والكلام ده يعني. فروزن. فين الجريلا دي بقى؟ هو مرسل. اللي هي الشوايه اللي فوق وفيها جريلا. الجريلا دي الشوايه دي بتعمل يعني بتحمر الوش. ايوه يعني عامله طبق بيتزا. ينفع تسوي؟ لا تسوي ده حاجه اسمها كونفكشن. يعني لو عايز اسخن الوش بس اسخنه هنا. تمام. بصوا هو مرجح دوت يا جماعه. بيقول حلو. في 3000 اكبر منه ده 28 لتر صح؟ تاني 42. 42 لتر بس ما فيهوش الجريلا اللي هي بتحمر فيه. ده فيه؟ بس انت هناك بتقولي ما فيش؟ هو فيه.
نفس الشكل كده في جريل. هو في جريل. مفيش شوايه ده. ابو 3000. ده كام متر بقى؟ 42. فرق من ده وده 700 جنيه 800 جنيه. تمام يا جماعه. قال لي ان البيت ان بتاع فريش حلو، قال لي ان البوتاجاز بتاع فريش حلو. قال لي انا بصراحه مجربه، عندي مروحه لو بتشوفوها في الروتينات، المروحه دي طالع عينها وفريش، وكان عندي سخان كهرباء فريش، ودعاء عندها بوتاجاز فريش وبتقول لي كويس. فانا هتكل على الله. العرض ب 10777 مش ثمن الفرن بس بيكو. اهو ده العرض. ده فرن 90 سم بيكون شوايه كهرباء وفرن غاز. اهو العرض مسطح 90 وشفاط 90. بدل 11000 بدل 12000، يعني هم موفرين فيه حوالي بالظبط 1300 جنيه. تمام. هنشوف بردك احنا مع بعض وهنقرر ايه. الناس كلها عماله تاخد بص ميكروويف فريش وكده. بس هي ناس كتير ليه؟ هو في ايه؟ تعالوا كده احنا رايحين نشوف بقى البوتاجاز اللي انا عايزاه. في عندي فريش. لا انا عايزه بيكو. في عندي بيكو. انا هوريكي برضو البيكو. في البيكو الناحيه الثانيه وفي ان هو الفريش معلوش عرض؟ فريش عليه عرض. بكام؟ عليه عرض بكام؟ مسطح 90 مع مسطح شفاط 90 اه. مع 60 فرن عامل 8400. لا انا بص انا عايزه الفرن 90. عندي ال 90 عامل 10800. كلهم الثلاثه ب 10 مع بعض. طب ولو بيكو؟ ايطالي في الكامل. طب لو بيكو؟ فريش احسن بكتير من البيكو. انا قلت كده والله، وانا بحب فريش في البوتاجازات، وانا والله يا جماعه بحب فريش. ده الميكروويف التورنيدو، بس على فكره يا دعاء التورنيدو شكله احلى من الشرب. لا يا شيخ. وبقى نازل بدل 2900 وايدك ل 2600 جنيه. دعيني افتح في سما. طب افتحوا لنا كده. لا انا اللي هفتح. افتحي لنا. دعيني افتح. هاتي اهو اللقطه دي. اهو بسم الله. جميل قوي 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 وشكله احلى. جماعه بالله عليكم يقولوا لنا على نوع ميكروويف، لان انا ودعاء عايزين ميكروويفات. ده احلى صح يا دعاء؟ اتفقنا ان في حاجتين هنجيبهم مع بعض، مكنه القهوه، وانا ده اللي بقول لك عليه من زمان قلت لي ملوش لازمه دلوقتي. بصوا جميل قوي قوي قوي. ايده كمان الميكروويف ده شارب ونازل عليه عرض ب 2400 جنيه. العرض في كارفور بس 2400 2400. قول لهم كده بقى ايه مميزاته. التبريد والتدفئه تمام. نظام فك وتجميد. لا بالحس يعني انت توزن مثلا تقول دي 2 كيلو. فك وتجميد في بالوزن تمام. تمام. بالوزن تمام. 900 واط تمام. في الشوايه جريل تمام. تقدري تتحكمي عن طريق الشوايه هو ده فرن ولا بتاع تسخين؟ تسخين. ايوه. امال ايه شوايه دي؟ جريل. ايه شوايه دي؟ مفيش شوايه. دي بيتزايه ولا اي حاجه تتحط تسخن فيه. تمام. ما بيسويهاش. لا ما بيسويش، ده مش فرن. الشوايه بتدي وش بتحمر معاكي. لو مثلا فرخه مسلوقه وعايزه تحمريها الشوايه تديها لك وش كلها وتحمرها. تمام. انا بقى جايه. بصوا يا بنات في عرض حلو قوي على مجات لورمارك ب 49 جنيه. بصي طبعا لورمارك ماركه معروفه. 45 ب 45 وب 49. بصي ده اشكالهم اهو. بصي الشكل بتاعهم حلو قوي. انا يا دعاء رحت اجيب الفرن ال60 لقيته صغير جدا. ما تعملوش تحت بالله عليك اعمليه فوق. لا مش هينفع عندي المطبخ ما نفعش في تقسيمته ان هو يكون فوق والله. ده نوعه ايه بقى الفرن ده؟ ده زانوسي. ده زانوسي. الزانوسي عامل كام؟ ده الزانوسي ده لوحده ده بيبقى طقم كامل عامل 20. طقم كامل عامل هو 20. فرن وبوتاجاز وشفاط. انما في الفريش عاملين عليه العرض عامل 10800 واحسن بكتير. واحسن بكتير. طب فين البيت؟ الفرن معاه البوتاجاز اللي هو 90 معاه الشوايه ب 10. 10800. طب حلو ده انا كنت هجيب الفرن لوحده ب 10. طب تعالى ورينا كده. ايطالي بس انا عايزه بوتاجاز كبير والفرن 90. هو ده 90. 90 والفرن بتاعك 90. طب ممكن توريهم لنا؟ اهو ده اهو. هم دول 90. طب فين الفرن بقى؟ عايزه تشوف الفرن؟ بصوا يا بنات العرض حلو قوي ب 10000. زي ده كده. زي ده. نفس الحجم. استنى عندي ده. البيت عند سما حلو قوي بس بيقول لي صيانه زباله. قال لي جيبيها زانوسي. تعالى نشوف كده. الراجل اللي قال لي دلوقتي 5 عشان كده كنت عايزه اجيب غسالة اطفال النهارده.
كمان عاملين عرض على الكلور ب 32 جنيه الاربع انواع. العرض حلو قوي، ابيض واللي هو بالليمون واللي هو معاه ديتول وبتاع الابيض. حلو قوي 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 العرض دوت يا بنات. بصوا يا بنات، خلاص انا رسيت على الفريش اللي هو 5 شعلة دوت. حبيبتي يا دعاء، حبيبتي حبيبتي حبيبتي. بصوا ده الشفاط والفرن لسه بقى هم هيسلموني. بصي انت عايزه كده، مش عايزه الاسود. مش عايزه الاسود يا دعاء، عشان الاسود بيقولوا الاسود لو احنا خدناه اسود بيقول لك الاسود مش عملي. بصوا يا بنات، لو خدتي البلتي ان مع ده 60 مع البوتاجاز ده 60 مع فرن 60 ده هيبقى ب8 عشان انا الفرن ده صغير ب 8400. انا عشان خدي صوريني ده كده هيبقى ب 8400. انا عشان عايزه طبعا الفرن اوسع واكبر فخدت الفرن 90 والبوتاجاز 90 والشفاط 90. هنروح نشوف كمان مع بعض غساله اطباق نوعها كويس طالما الفلوس وفرت كده معانا. يلا بينا يلا بينا. الصدق ده بقري الكيلو ب 86 جنيه. لو حد داقه قال لنا عليه احنا لسه في كارفور، عشان لو كده نجيب منه ب 86 جنيه. لو كده زي ما قلت لكم نجيب منه. هو شكله حلو قوي على فكره. بصوا شكله اهو. عرض الجمبري ده ب 100 جنيه. جمبري متقشر، بيتزا حلوه قوي ومليانه. بصوا بس خلي بالكم هو مش كيلو، هو كيلو 800 جرام. خلي بالكم هو مش كيلو، هو 800. بس هو حلو قوي بالنسبه لسعره، تحفه. على فكره ده متقشر مش صغير. هو مش صغير كبير. ما هو خلي بالك. بصوا يا بنات عاملين عرض على الرنجه. بصوا يا بنات عاملين عرض على الرنجه حلو قوي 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 في كارفور ب 34 والناس بتنقي زي ما انت شايفه كده. بره الرنجه دي دعاء بتقول لي جايباها ب 50، قلت لها وانا جايباها ب 50. بصي الرنجه طازه وجميله ازاي، حلوه الرنجه تحفه. بصي انا شايفه كبد وقوانص برضو قدام حلوه قوي. وانت مستغلي الموقف. عارف لو رحت السوبر ماركت وقعدت تنقيت كده بقول لك لسه جايبها امبارح. جايبها بكام؟ جايبها بكام؟ 45. ما احنا بنقول 55. تمام. احنا اتشرفنا بيك. اهلا بحضرتك. بص هي السي فود دي عامله كام الكيلو؟ 34. بصوا يا جماعه السي فود عامله 34 جنيه. حلوه قوي في كارفور. بصوا والبوري. بصوا عنده جميع تشكيله السمك زي ما انت شايفه. تعالي هقول لك على حاجه هتبهرك. عارفه تشكيله السي فود دي بكام الكيلو؟ ب 34. حلوه. طب هو ده ايه؟ ده سمك؟ ده سمك. ودي كابوريا؟ بس مفيش جمبري. ما فيهاش وده بتاع ايه؟ ده البرتقاني ده ايه؟ كلب البحر. كلب البحر. بصوا عنده جميع تشكيله. بصوا السمك دوت شرايح سلمون ب 219 وعنده جندوفلي. طب البوري بكام؟ البوري ده ب 58. بس عايزه اقول لكم ان بره الاسعار ارخص في السمك. ها ده دنيس. هم دول اللي عايزه اطلع لهم بيهم المره الجايه. السمكتين الكبار دول. ده ايه؟ ده كاليماري. ايه الراجل قال لنا ممنوع، بس انا جيت اصور لكم هنا في الخبلوسي. طلع قال لكم ان مرقه الدجاج السايبه حلوه قوي قوي. بصوا بتاع اللي بيوزن بيضحك سايبني اصور. ال 100 جرام ب 10 جنيه. طعمها احلى من مرقه الدجاج الثانيه دي، فيها بتبقى توابل حلوه قوي. فهجيب ليا والامي. امي عايزه مرقه دجاج وقعدت تقول لي امي، واحنا في كارت امي طبعا. هجيب ليا وليها مرقه دجاج سايبه. جربوها حلوه قوي قوي قوي. يعني انا لما جربت مرقه الدجاج كمان جينا عند المخلل. انتوا بتلفوا ليه في الهايبر عقبال ما يحضروا لنا الفاتوره؟ عقبال يا رب ما تفرحوا يا رب، وربنا ينولكم كل اللي انتوا عايزينه. امين يا رب العالمين. تعالى قسم الجبنات. ده عايزه تدوق. بص ما تدوقني زيتونه من دي. هيدوقني زيتونه. اصبروا. ابصوا ده ب 169. طعمه حلو قوي. 169 ب 169. لا انا اروح اجيب من اروح اجيب من عمران احسن. ما انا حاجه عمران. استعاد.
العائلي ده بتاعي، ده بتاع دعم السيارة الثواني. بصوا حلو قوي العرض ده برده ب 18 جنيه، ب 19 جنيه نص كبد طب وقوانص. هي 29 الكيلو بس مش عاجباني شكل الانثى، ليه مالها؟ ولا عشان متنضفه؟ يمكن هي ما ملوعه هي بخل. هي انثى بس اهي. انثى بس اهي. انت عاجباكي اللي هي بيبقى كلها قرف يعني؟ بس الكبده شكلها فريش خالص. لا بصراحه الكبده فريش قوي طب بص ونضيفه. هو الكيلو 29. دعاء كبد وقوانص نص كيلو. لا والكيلو بكام؟ مفيش كيلو، هو الباكت. لا اهو الباكت بدل 29 يعني في وفر جامد. ايوه. هو طب بقى ايه تاني عشان ده ممنوع من الدايت. طب خد يا ام دايت. كده يا بنات تكون عملنا لكم جوله حلوه في كارفور، وزي ما قلت لكم يا رب يا رب ينولكم كل اللي في بالكم، امين يا رب العالمين. بحبكم في الله. احنا بص رايحين عند قسم الاكل نشتري الحاجات ونشتري الرنجه ونشتري الحاجات. بحبكم في الله، ربنا يا رب يكرمكم. ارفعوا الفيديو باللايك. كارفور فيه عروض حلوه جدا وخصومات حلوه جدا، تعالوا بقى اتفرجوا ايه عليها. ومع السلامه.